السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا رحمة ودي قناتي. لو اول مرة هتشوفوا فيديو ليا يا ريت ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة ولايك على الفيديو. النهاردة ان شاء الله هعمل معاكم وصفة ظريفة جدا، تغيير عن الفراخ المشوية العادية اللي احنا متعودين عليها. هتكون حلوة قوي للناس اللي بتحب الاكل السبايسي. هنعمل دبابيس فراخ مشوية بصوص البافالو. عايزة اقول لكم ان طريقة تحضيرها مفيش اسهل من كده، لما نكون عايزين ما نعملش مجهود قوي في الغدا نعملها دلع كده بسرعة. تعالوا نشوف مع بعض المكونات. انا معايا كيلو دبابيس فراخ، غسلتها كويس ونشفتها من اي سوائل تكون فيها. هنعمل لها محلول نقع مهم جدا عشان هيطري الانسجة بتاعتها وهيخليها دايبة جدا لما تستوي. المحلول ده هيكون عبارة عن كوباية من الباتر ميلك. لو مش موجودة عندكم مفيش اي مشكلة، برضو ما كانش متوفر عندي. هنستبدله بكوباية لبن عادي، ومعلقتين خل، وعصير ليمونة كبيرة، و2 معلقة كبيرة من اي مية مخلل موجودة عندنا في البيت. في الوصفة دي مش هستخدم ملح خالص، مية المخلل هتكون هي كفيلة ان تملح لي الفراخ، ومش هحتاج ازود اي ملح. هنا جبت دبابيس الفراخ وعملت فيها فتحتين 3 كده علشان يدخل جواها الطعم بتاع الصوص، وعلشان كمان المحلول يدخل جواها. بعد كده هنزل بكوباية اللبن، معلقتين الخل، والمية المخلل، وهعصر الليمونة. هقلب دبابيس الفراخ كويس جدا في المحلول عايزاه يغطيها كلها. وبعد كده هغطيها وهدخلها التلاجة اقل حاجة نص ساعة، انا سبتها 4 ساعات. هنا لما خرجتها من التلاجة بعد 4 ساعات، هصفي الدبابيس من اي محلول فيها، وانا هسويها في الاير فراير، بس احنا ممكن نسويها في الفرن العادي، لكن الاير فراير بالنسبة لي بتكون اسهل. هرص دبابيس الفراخ في الصينية. هنا خلاص رصيتهم كلهم وهدخلهم دلوقتي على حرارة 210، هياخدوا نص ساعة بالظبط مش اكتر من كده. في الوقت ده بقى انا هجهز الصوص الخطير اللي هيوديه الفراخ في حتة تانية خالص. هستخدم 3 معالق كبيرة زبدة، نفس الكمية بالظبط هتكون من الهوت صوص. هستخدم 3 معالق كبيرة من الهوت صوص، اي نوع موجود عندكم. انا النوع بتاعي كان تقيل شوية وكان فيه خل، فمش هستخدم خل في الوصفة. ربع معلقة فلفل اسود، معلقة صغيرة توم بودرة، معلقة صغيرة مليانة بابريكا مدخنة، معلقة كبيرة عسل ابيض او عسل اسود، عصير ليمونة كبيرة، ومعلقة مايونيز. هجيب طاسة وهحطها على النار وهنزل بالزبدة، وبعد كده الهوت صوص. مفروض النار تكون هادية، انا النار عندي كانت عالية فنقلتها على عين اهدى. ولازم اقلب بالراحة، واكيد لازم النار تكون هادية لان هي لو عالية الصوص هيفصل مني. اقلب بالراحة. هنا انا نقلتها على عين تانية اهدى. هنزل بقى بكل المكونات وهفضل اقلب بالراحة لحد ما الصوص يتقل.
المفروض هنا كنت أحط معلقة المايونيز وأكمّل تقليب، بس أنا نسيتها فهاحطها بعد كده. هنا خلاص تقريبًا الصوص جاهز. هاشيل الصوص من على النار وهاحط عليه بقى معلقة المايونيز وأقلّبه كويس جدًا عشان لو في أي تكتلات فيه تفُك. هنا بقى جاهز معايا تمامًا. هنا بعد 20 دقيقة بالضبط خرّجت دبابيس الفراخ من الair fryer وهادهنهم بالصوص وبعدين هادخّلهم 5 دقايق علشان يتحمّروا بيه. هارجّعهم تاني الair fryer وهاسيبهم 5 دقايق. هنا ال5 دقايق فاتوا، هاخرّجهم وبعد كده هاقلب الدبابيس على الناحية التانية وهاكرر نفس الموضوع، هادهنها برضه بالصوص وهادخّلها 5 دقايق كمان وهتكون كده استوت وجاهزة. هادهنهم دهنة كويسة. وهارجّع الصينية تاني وهاسيبها آخر 5 دقايق، وكده هيكون بالضبط 30 دقيقة في الair fryer. هنا خلاص كان فات ال5 دقايق وهاخرّجها ومش عايزة أقول لكم الريحة فظيعة إزاي. هنا خلاص خرّجت الصينية والدبابيس استوت تمامًا، هاجيب بولة وهانزل بقى بالدبابيس فيها، وبعد كده الصوص وهاقلّبهم كويس مع بعض. لو عندكم قدرة إن أنتم تستحملوا الريحة الفظيعة بتاعتها وما تبدأوش تاكلوا، فإحنا ممكن نغطّيها 5 دقايق نسيبهم ياخدوا ويدّوا مع بعض من الطعم، والفراخ هتطرى أكتر، لكن إحنا ما عملناش كده. بصراحة هي لازم تتاكل أول ما تستوي على طول. هنا بقى نجيب الطبق اللي هنقدمها فيه وننزل بالدبابيس بالصوص اللي عليها ورشة سمسم محترمة وبالهنا والشفا. جربوها وإن شاء الله هتعجبكم جدا. لو عجبتكم الطريقة ياريت تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة بتاعتي عشان تشجعوني أنزل لكم وصفات تانية، وأشوفكم على خير إن شاء الله.